يتغير كوكبنا الذي يعتبر موطناً لكافة أنواع الكائنات الحية على مدى ملايين السنين باستمرار. أما العالم الذي لديه القدرة على تدمير الأنظمة التي نعتقد أنها لن تتغير أبداً، فسيكون منزلنا إلى المدى الذي نولي اهتمامنا به. ستكون هناك دائماً كوارث طبيعية لا يمكننا منعها على الرغم من إمكانياتنا كافة، بحيث تعطل حياتنا اليومية وتسبب لنا الخسائر في الأرواح والممتلكات. الكوارث التي تسببها الأحوال الجوية تسمى كوارث الطقس، وتشكل كوارث الطقس 28 من أصل 31 كارثة طبيعية في العالم. الفيضانات والبرد وحرائق الغابات ليس إلا بعضاً منها. وموضوعنا اليوم هو الزلزال. الزلزال هو ظاهرة طبيعية غير معروف الزمن والحجم. نعرف مكانه حيث يقع على خطوط الصدع، ويمكننا معرفة حجمه ومعرفة شدته. على سبيل المثال، تشير التقديرات إلى أن الطاقة المتراكمة في نفس المكان الذي وقع فيه زلزال مرمرة هي 7 وما فوق، أي أنه من المعروف أين سيقع، لكن لا أحد يعرف متى سيحدث. لهذا السبب يجب أن نكون مستعدين. الزلازل هو أمر طبيعي مثل هبوب الرياح وهطول الأمطار، ومتعلق ببنية الأرض وحركتها. يعتبر حدثاً طبيعياً وعادياً عندما يكون بعيداً عن المناطق السكنية، إلا أنه إذا وقع داخل المناطق السكنية أو إلى جانبها قد يسبب ضرراً في حال عدم وجود استعدادات ومخزون بناء كاف. بعض هذه الأسباب هي المباني غير الآمنة والإنشاءات المعيبة، وحتى التغطية الداخلية الناقصة في المنازل وأماكن العمل، خاصة غير وعي والذعر أثناء الزلزال يمكن أن يحولها إلى كوارث ويتسبب بأضرار كبيرة. نعم، إنه ظاهرة طبيعية، ولكنها ليست بظاهرة جوية. إنه حدث يقع تحت الأرض، يشبه قطع اللغز، إذ يتكون من خطوط الصدع التي تحدث ردة فعل خارجية عند وقوع هزة. لذلك نقول إن الزلزال هو حدث طبيعي، فلنتخذ الإجراءات اللازمة لمنع تحوله إلى كارثة، ونقلل نسبة المخاطرة كي يصبح الزلزال ظاهرة عادية لا ينبغي الخوف منها، ويجب تعلم ثقافة العيش معها. لا يجب أن نخاف الزلزال، بل علينا الخوف من العواقب السلبية الناجمة عن سلاسل الإهمال، وفي الواقع الحد منها يقع بيدينا نحن البشر. طبقات الأرض تتكون من النواة الداخلية والخارجية والوشاح الداخلي والخارجي، وتغطيها القشرة الأرضية التي نسميها طبقة الغلاف الصخري التي نعيش عليها، والتي هي في الواقع ليست قطعة واحدة. تصور أنها مثل قطع اللغز. فهنالك القشرة الأرضية، وهنالك طبقة صهارة ساخنة وزلقة أسفل قشرة الأرض مباشرة. طبقة الصهارة الزلقة والساخنة هذه تكون في حالة الغليان، وكلما استمر الغليان تقوم هذه القطع التي تحدثنا عنها بالتحرك كما يحلو لها وفقا لبعضها البعض. لكن عندما لا تستطيع القطع التحرك كونها عالقة، فإن تراكم الطاقة يحدث قوة ناجمة عن ذلك، وعندما يتم إطلاق هذه الطاقة فجأة فإنها تخلق اهتزازا في قشرة الأرض. يمكننا ببساطة أن نطلق على هذا الاهتزاز اسم الزلزال. نحن موجودون في منطقة بها خطوط صدع نشطة، إذ يحدث في تركيا زلزال كل نصف ساعة في المتوسط. خطوط الصدع النشطة في بلادنا تبدأ من منطقة كارلي أوفا في بنغول، وتمتد من شمال الأناضول لتصل إلى مرمرة، حيث تنقسم هناك إلى 3 فروع لتصل إلى منطقة إيجا مؤخرا. ويطلق على هذا الخط اسم منطقة صدع شمال الأناضول. والمنطقة الثانية تبدأ من كارلي أوفا في بنغول وتتجه نحو الجنوبي الغربي وصولا إلى البحر الأبيض المتوسط من هاتاي، ويطلق عليه اسم منطقة صدع جنوب الأناضول. أما منطقة بحر إيجا فتتألف من خطوط صدع كبيرة وصغيرة ومناطق صدع الاندساس في بحر إيجا التي تؤثر على سواحل بحر إيجا. كلما زاد حجم خط الصدع كلما زاد تراكم الطاقة، لذا فإن منطقة صدع شمال الأناضول مهمة للغاية. لكن للأسف
أنشأنا العديد من المناطق السكنية على منطقة صدع شمال الأناضول، ووصلنا إلى يومنا هذا في التاريخ، فقد وقع زلزال بقوة 7.9 درجة في عام 1939، وفقدنا بسببه ما يقرب من 40 ألف مواطن هناك. وفي هذا الصدد يمكنني أن أقول أنها منطقة صدع مهمة. إضافة إلى ذلك زلزال عام 99 فما زالت ذكراه حية في ذاكرتنا. يقع جزء كبير من تركيا في منطقة الزلزال، لذا علينا اتخاذ التدابير اللازمة وفقا لذلك. توجد كلمة واحدة فقط وهي الإهمال، وما يجعل الزلزال خطيرا هو الإهمال البشري. وعن التفحص والتمعن بالأمر نرى أن الزلزال لا يقتل، بل الأبنية والأشياء هي التي تقتل. قم بفحص المبنى الخاص بك فيما إذا كان مقاوم للزلزال. للقيام بذلك اطلب من مختص من مكاتب الهندسة المدنية المعتمدة لفحص منزلك. إذا كنت تنتقل إلى منزل مستعمل فتأكد من فحصه بواسطة خبير. بالإضافة إلى ذلك ابقى دائما بعيدا عن المبنى الخارج عن تصريح تقسيم المناطق المعتمد أو اقترب منه بحذر. في الحقيقة وكما قلنا فإن الاستعداد للزلزال يبدأ من المباني السليمة. أحد أكبر الأخطاء الشائعة هو استئصال أجزاء من أجل إحداث مساحة. علينا أن لا ننسى أن هذه الأعمدة التي قطعناها تعتبر الأوردة الحيوية للمبنى. يمكننا إعطاء مثال على النحو التالي: لدينا كرسي ب4 أرجل، قطعنا إحداها ليبقى 3 أرجل. هل يقف الكرسي متزناً؟ نعم، لكن مع أي لمسة أو عندما نجلس عليه يكون المبنى قد انهار. الاستعداد للزلزال يبدو أمرا مكلفا. يبدو أنه من المكلف للغاية تثبيت أثاثنا على الجدران باستخدام قطع ليه، أو تغيير موقع الأثاث، أو اتخاذ الاحتياطات من خلال الأشرطة اللاصقة على الوجهين، أو التحكم في البناء وتحليل الخرسانة. لكن الدراسة التي أجرتها الأمم المتحدة تقول أن التدبير الذي تتخذه على وحدة واحدة ستمنع في الواقع 7 وحدات من الإنفاق الزلزالي الذي قد يحدث لك بعد الزلزال. لذا فإن إنفاق وحدة واحدة سيفيدك بتجنب 7 وحدات. إذا كنت لا تعيش في مبنى مقاوم للزلزال فعليك التأكد من مغادرة هذا المبنى. لنقل أن مبنانا سليم. حسناً، لكن هل انتهى عملنا؟ لا، هناك مصطلح يدعى يوتالاما، والذي يعني التقليل من الأضرار غير الهيكلية. بغض النظر عن العناصر الرئيسية للمبنى فإننا نطلق على كافة المواد بخلاف العنصر الأساسي للمبنى مثل الثريات والخزائن والكهربائيات المنزلية والزجاج والإطارات اسم المخاطر غير الهيكلية. ينبغي أن لا ننسى أنه يمكن تجنب المخاطر من خلال اتخاذ خطوات صغيرة. لذلك هناك أشياء مهمة نحتاج إلى معرفتها. الأجسام الثقيلة الموجودة على ارتفاعات عالية قد تنقلب أو تسقط وتصيبنا بجراح، وبالمثل قد تنقلب عناصر مثل الأثاث التي يزيد ارتفاعها عن عمقها أثناء الاهتزاز. في الوقت نفسه قد تغير الأثاث ذات العجلات مكانها أثناء الهزة وتضرب إلى اليسار وإلى اليمين. وأخيراً يمكن أن تتصادم الأثاث التي تتحرك في اتجاهات مختلفة أثناء الهزة مع بعضها البعض. إن تثبيت هذا الأثاث على 4 جوانب مع قطع نسميها قطع ليه، بحيث يتم تثبيت جانب من الأساس إلى الحائط والجانب الآخر من القطعة إلى الأساس لمنع الخزانات من السقوط. تحديد الأساس الذي قد ينزلق أو يسقط أو ينهار أثناء الزلزال، وتثبيت هذا الأساس أو تغيير مكانه يمنع من إلحاق الضرر بنا. لماذا تعتبر عملية التقليل من الأضرار غير الهيكلية ذات أهمية؟ في الزلزال الذي وقع عام 99 كان 50% من الإصابات و3% من الوفيات ناجمة عن ذلك. دعوني ألفت انتباهكم إلى أن المباني سليمة، لكن الأثاث تسبب في وقوع خسائر في الأرواح والممتلكات مع الأسف. على كافة أفراد عائلتنا الاجتماع معا وتحديد ما يجب فعله في منزلنا. بعبارة أخرى، نحتاج إلى إعداد قائمة لتحديد أي من أثاثنا قد ينقلب أو يسقط ويؤذينا أثناء هزات الزلزال.
قم بتثبيت أجهزتك المنزلية مثل الغلايات الكهربائية وسخانات المياه والثلاجات والغسالات ومكيفات الهواء على الأرض أو الحائط. يجب وضع الكهربائيات المنزلية بحيث يكون مستواها أسفل رأس أقصر شخص في عائلتك. لا تضع أغراضك الثقيلة والهشة على الرفوف العلوية. لا تضع أشياء على الخزانات بالقرب من الأبواب والمخارج. تأكد من تثبيت الأشياء المعلقة مثل الثريات والمصابيح وأجهزة العرض واللوحات المعلقة على السقف والجدار بخطافات مغلقة. لا تضع أشياء ثقيلة قد تنقلب مثل خزانة الملابس بالقرب من الأسرة ومجموعات الجلوس. اختر ستائر النوافذ بجوار السرير من قماش سميك وتأكد من إغلاقها عند النوم. إذا كان لديك جهاز تلفزيون فقم بتثبيتها على الحائط. استخدم الحوامل والمثبتات أسفل أجهزة الكمبيوتر والأجهزة الصغيرة. احتفظ بالوثائق القيمة والمقتنيات ذات القيمة المعنوية في حاويات مقاومة للحريق والماء. ضع مزلاج على خزائن المطبخ لمنعها من الفتح أثناء الزلزال. يجب مراقبة المواد القابلة للاشتعال أو المتفجرة أو السامة وحفظها في أماكن آمنة. ثبت المواقد والسخانات الأخرى إن وجدت بالحائط أو الأرضية بمواد متينة. قم بتثبيت المكتبات والخزائن وأي عناصر قد تنقلب على بعضها البعض إلى الحائط. غلف الزجاج القابل للانكسار أو المتناثر الذي قد يلحق بالضرر أثناء الزلزال. ثبت قناني الغاز المعبأة وكافة أنواع خزانات الغاز بإحكام في مواقعها. قد تكونوا قد سمعتم أيضاً عن التأمين الإلزامي ضد الزلازل المعروف بداسك. قد ينهار المبنى في حال وقوع زلزال لا قدر الله، وننجو نحن وأزواجنا وأصدقاؤنا وعائلاتنا أيضاً. ومر يوم ويومين و3 أيام و4 أيام و5 أيام، ولكن بعد ذلك تبدأ حقيقة الحياة في الظهور. أين ستعيش؟ في هذه المرحلة بالضبط فإن التأمين الإلزامي ضد الزلازل يدخل حيز التنفيذ. لذلك يجب أن نكون قد قمنا بالتأمين على منازلنا. رمز النجاة عند حدوث زلزال هو حركة قرفص تغطى تمسك. لا نعرف أين ومتى سيحدث الزلزال، لذلك نحن بحاجة إلى معرفة كيفية استخدام حركة قرفص تغطى تمسك في بيئات مختلفة. عند حدوث الزلزال علينا الركوع بجوار طاولة أو كرسي نعتقد أنه متين ومستقر، لكن من المهم جدا أن نركع على ركبنا، لأننا لو ركعنا بشكل طبيعي على أرجلنا فإننا قد نتعرض للإصابة أثناء الهزة. كوننا لا نستطيع الوقوف بثبات، بعدها يجب أن نقرب وجهنا إلى جسمنا قدر الإمكان. كلما اقتربنا كلما كان الهدف أصغر، وبفضل ذلك يمكننا حماية أنفسنا من المواد والأشياء المنزلقة والساقطة تجاهنا. نمسك بإحدى أيدينا حافة العنصر المتأكدين من أنه ثابت وآمن، ونمد يدنا نحو وجهنا ونمررها عبر أعيننا بيدنا البعيدة، وبهذا نكون قد تمسكنا بيد بالمواد أو الأشياء التي تقع بجانبنا، وباليد الأخرى نكون قد حمينا أعضاءنا الحيوية من خلال تغطية عنقنا ورأسنا بأذرعنا. بغض النظر عن مقدار الانحناء، فإنه إذا كانت هناك نقطة مكشوفة فإننا سنكون قد حمينا أعيننا أيضاً من أي شيء ينكسر أو يلقى. لماذا نقف بجانب عنصر ما أو أسفل الطاولة إن وجدت؟ لأنها ستمنع من وصول أي قطعة خرسانية أو أي شيء إلينا مباشرة. وإن لم نستطع أن نلجأ إلى تحت الطاولة إلا أن هناك سبباً لوقوفنا بجانبها هذه المرة، فإن الجسم المتساقط لن يقع إلى جانبك فوراً، أليس كذلك؟ لنفرض أنك تعرضت للهزة في الرتهة، ماذا يجب أن تفعل؟ نقوم بحركة قرفص تغطى تمسك في الأماكن الداخلية بعيداً عن النوافذ. إن لم يكن هناك مكان للتمسك به، فإن استنادنا إلى الحائط سيمنعنا من التحرك والضربات،
إذا كنا على الدرج وهي في الواقع نقاط حساسة، فعلينا الثبات المطلق كي نؤمن على أنفسنا، ثم نجلس على الدرج ونمسك الدرابزين من الحواف ونصغر حجمنا كي نحمي الرأس والرقبة. ماذا سنفعل إذا كنا في المصاعد؟ سنضغط على الزر للتوقف عند مستوى الطابق، في حين سنحاول حماية أنفسنا من خلال تطبيق قرفص تغطى، داعمين أنفسنا بحافة المصعد. بعد انتهاء الزلزال، إذا وقف المصعد عند مستوى الطابق فلنخرج منه، ولكن قد لا يقف. عندها علينا أن لا نشعر بالذعر مرة أخرى، لأن الهواء بالداخل سيكون محدودا، وإن شعرنا بالذعر أو تحدثنا بصوت عال أو قمنا بالصراخ فلن نستخدم الأكسجين بشكل متناسب، وهذا قد يؤدي إلى نقص الأكسجين في وقت لاحق. إذا كان ممكناً، يمكننا إحداث صوت من خلال الضرب على الأجزاء المعدنية في المصعد باستخدام أي أداة معدنية لدينا لتحديد مكاننا، ومن ثم انتظار وصول فرق المساعدة. بمجرد مرور الصدمة، الاهتزاز، من الضروري إغلاق صمامات الماء والكهرباء والغاز قبل الإخلاء. السلالم والأسقف والمصاعد والشرفات في المبنى ليست أماكن آمنة أثناء الزلزال، لذلك عند حدوث الزلزال ابتعد عن هذه الأماكن ولا تستخدم المصعد على الإطلاق. بعد مغادرة المبنى، عليك الذهاب إلى مناطق التجمعات المتحدة مسبقاً. إن كنا في الخارج، كيف يمكننا تأمين أنفسنا من اللافتات وحواف المباني؟ لأن شيئاً ما قد يسقط من السطح كالقرميد، أليس كذلك؟ سنؤمن أنفسنا من خلال تطبيق قرفص تغطى في مكان لا يمكن أن تتساقط فيه علينا الأشياء والأجسام. إذا وقع زلزال وأنت في منطقة مفتوحة، يجب أن تقرفص وتكون حذر بشأن المخاطر المحتمل حدوثها. إذا كنت في وادي به منحدرات شديدة، فعليك الانتباه بشكل خاص ضد قطع الصخور والانهيارات الأرضية التي قد تسقط من الجبال والمنحدرات. إذا كان هناك سد، فمن الضروري الابتعاد قدر الإمكان عنه، وكونه قد يتلف أو تملئ المياه لواد. وسائل النقل العام مهم. إذا كنا في مترو الأنفاق أو في حافلة البلدية أو في حافلات التنقل بين المدن، فعلينا الاستماع إلى ما يقوله السائق المعتمد. دعونا لا نتصرف بشكل فردي، ونخرج بالترتيب دون التسبب في الذعر. إذا كنت في مركبة مثل مترو، سفينة أو حافلة وشعرت بالزلزال، فامسك بقضبان التمسك بقوة. وإذا كنت جالساً، عليك ارتداء حزام الأمان، لأن حزام الأمان لا يحميك فقط من الحوادث، بل يمنعك من التعرض للإلقاء في مثل هذه الحالات الطارئة. إذا تعرضت للزلزال أثناء تواجدك في مركبات النقل العام مثل القطارات والحافلات والميكروباص، فوجه وجهك نحو الاتجاه الذي تسير فيه. بالإضافة إلى ذلك، قد تسقط الأشياء الموضوعة على الرفوف العلوية لهذه المركبات أو تقع بفعل الصدمة، لذا يمكنك استخدام يديك لحماية رأسك، أو يمكنك حماية نفسك من آثار سقوط لهذه العناصر عن طريق حمل الأشياء أخرى على رأسك. عند إخلاء المركبات، عليك أخذ المركبات التي قد تأتي من الاتجاه المعاكس بعين الاعتبار أيضاً. إذا كنت في محطة مترو بعد الزلزال أو إذا كنت داخل المترو، فقد تنقطع الكهرباء لفترة قصيرة، لذا عليك الانتظار بعد الوقت لإعادة توصيل الكهرباء. إذا لم تضاء المصابيح مرة أخرى، فحاول أن تضيء المكان باستخدام مصباح يدوي أو هاتف محمول. إذا شعرت بهزة أثناء انتظار المتروباص أو القطار في المحطات أو أرصفة القطارات، تأكد من قيامك بحركة قرفص تغطى تمسك. واعلم جيداً أنك لن تتأثر بالتسونامي، يعني الأمواج العاتية، إذا كنت على ظهر سفينة أو قارب أو باخرة. في هذه الحالة، تمسك دائماً بعمود ثابت لتجنب الأمواج العالية، وانتظر حتى تمر الهزة. ماذا علينا أن نفعل؟ علينا ألا نضغط على الفرامل فجأة. علينا أن نفترض أن هناك حركة مرورية جارية. حتى لو كانت هناك هزة صغيرة، ماذا سيحدث؟ قد نتسبب في وقوع حادث. علينا إضاءة مصابيح السيارة والتباطؤ، ثم ركن السيارة في مكان مناسب. علينا ألا نركن بطريقة تعيق السير. إلى جانب ذلك، علينا عدم
التوقف عند الجسور أو تحتها أو عند حواف المباني بحيث تنزلق أو تسقط علينا أشياء تؤذينا، أو بجانب المباني المتروكة. دعونا لا نقف حيث توجد أعمدة الكهرباء واللافتات كي لا تسقط وتؤذينا لحظة الهزة. بالطبع، إذا كنا تحت جسر أو داخل نفق، فعلينا أن نحاول الخروج من تحت الجسر أو من النفق بأسرع ما يمكن، ثم علينا أن نقترب يمين الطريق ونركن السيارة مع إضاءة مصابيحها. احصل على معلومات حول أضرار الطريق وحركة المرور والمواقف الأخرى من الراديو. قم بالإبلاغ عن المواقف غير الطبيعية والحرائق على الطرق باستخدام هاتفك المحمول أو هواتف الطوارئ على جانب الطريق، أو قم بإبلاغ الأشخاص المعنيين الذي تراهم. إذا كنت على الطريق النقل الطارئ أثناء الزلزال، فعليك الخروج من هذه الطرق في أسرع وقت ممكن حتى لا تشغل حركة المرور ومساعدة فرق الإغاثة على استخدام هذه الطريق بسهولة أكبر في حالة الطوارئ. من أجل الاستعداد لوقوع زلزال، من الضروري القيام بالكثير من التمارين للحصول على بعض السلوكيات الآمنة. ستقلل التمارين أيضاً الذعر الذي سنشهده أثناء الزلزال بنسبة 50% تقريباً. عند الحديث عن هذه السلوكيات الآمنة، علينا تحويلها إلى ردود أفعال روتينية. كيف يمكننا تحويلها إلى ردة فعل؟ طبعاً من خلال التكرار المستمر والتمارين. علينا القيام بهذه التمارين بشكل روتيني في المدارس خاصة، وفي مراكز التسوق والشركات الكبرى، ولكن بنفس الطريقة نحتاج إلى القيام بالحركات الصحيحة والتمارين الفردية في منزلنا لنحولها إلى ردة فعل. على الرغم من معرفة الناس لهذه المعلومات في العالم وفي بلادنا، لكن نراهم يرمون أنفسهم من الشبابيك والشرفات ويستخدمون المصاعد عند وقوع زلزال صغير بقوة 4 درجات أو 5 درجات. لذلك علينا بالتمارين من أجل تحويل هذا إلى ملكة صحيحة. يمكن أن تحدث الكوارث في أي وقت ودائما، لذلك من الضروري على العائلة الاستعداد لها. قد تخيفك الكوارث أنت وعائلتك أو تضطر حتى إلى مغادرة منزلك بسبب الكارثة. لهذا السبب من الضروري أن تكون في حالة تأهب لمدة 72 ساعة، والتي يطلق عليها اسم الساعات الذهبية. يجب العمل بخطة الكوارث الأسرية التي تحتوي على الساعة 72 هذه. كلما زادت المعرفة والوعي والهدوء في الساعات 72 الأولى، كلما ساعدنا أنفسنا وضحايا الكوارث الآخرين من حولنا. تأكد من مراجعة كيفية تواصلك مع أفراد عائلتك بعد الكوارث. إذا كان أفراد الأسرة غير قادرين على التواصل مع بعضهم البعض عبر الهاتف بعد وقوع الكارثة، فستتاح لهم الفرصة للحصول على معلومات من بعضهم البعض عن طريق اختيار شخص الاتصال الذي قاموا بتحديده مسبقاً والوصول إلى هذا الشخص. لهذا السبب يجب أن يعرف كل فرد في الأسرة الشخص الذي يمكن الاتصال به. حدد منطقة اجتماع بديلة مع أفراد عائلتك خارج منطقة الاجتماع، وتأكد من تدوين مناطق الاجتماع هذه في خطة الطوارئ للأسرة. أول من يتدخل بالزلزال أو أي كارثة هم في الواقع ليسوا فرق إغاثة أو منظمات الطوارئ. في أول 72 ساعة يحاول الناس مساعدة أنفسهم ومن حولهم. لهذا السبب يجب على الأشخاص والأفراد معرفة الإسعافات الأولية التي قد تحتاجها في تلك 72 ساعة، وعلى هؤلاء المشاركة في دورات الإسعافات الأولية والوعي والحصول على شهاداتهم. تذكر، إذا تم إجراء الإسعافات الأولية دون وعي، فقد يعني ذلك الإضرار بالحياة بدلاً من إنقاذ الأرواح. في بادئ الأمر، هل لدى المدرسة التي ترسل إليها طفلك خطة طوارئ دقيقة للكوارث؟ هل تقوم بالتدريبات؟ علينا معرفة ذلك على الإطلاق، ويجب أن نطبق اختياراتنا في هذا الاتجاه. أنت بحاجة إلى التعرف على المدرسة في فترات الكوارث، تماماً كما نقوم بتمارين عائلية في خطة الكوارث الأسرية. علينا توسيع نطاقها بحيث تشمل الجيران والمبنى ككل في واقع الأمر، للوصول إلى القدرة على العمل بشكل جماعي ومشترك.
علينا الإخلاء بعد وقوع الزلزال، وقبل عملية الإخلاء يجب علينا التحقق فيما إذا كنت أنت ومن حولك مصابين. إذا كنت تعرف الإسعافات الأولية يمكنك التدخل في حالات الإصابة، لكن إذا كنت لا تعرف ذلك فلا تحاول التدخل في المصاب، إذ يمكن أن يؤدي هذا التدخل إلى تفاقم حالة المصاب. عندما تأتي فرق المساعدة علينا ترك المجال للمحترفين، لأن هذه النقطة تتطلب المزيد من الخبرة. فإذا تدخلنا بصورة خاطئة قد يكون هناك مواطن لم نراه تحت تلك القطعة الخرسانية الملموسة، وبمجرد القيام بحركة خاطئة يمكن أن يموت ذلك الشخص تحت تلك القطعة الخرسانية أو يصاب بالأذى. لا بد أنكم شاهدتم من قبل عندما وقع زلزال في محافظة وان وكان هناك ناجون أحدثوا ضوضاء من تحت الأنقاض. تواجد عدد كبير من الأشخاص الذين ليس لديهم وظيفة سيمنع من الإصغاء إلى الأصوات هناك. عندما تطلب السلطات منك الإخلاء عليك أن لا تقاوم وغادر في أسرع وقت ممكن. من الضروري عدم التسرع في التصرف بذعر أثناء عملية الإخلاء. عليك الالتزام بالخطط الموضوعة من قبل، لذا علينا إعداد خطط الإخلاء وإجراء تدريبات منتظمة وفقا للخطط. لا تنسى أنه بعد الزلزال قد يكون هناك هزات ارتدادية، وعلينا تطبيق حركة قرفص تغطى تمسك في كل هزة ارتدادية. حركة قرفص تغطى تمسك سوف تبقينا بأمان، كما يجب أن لا نعود إلى مبانينا ما لم تسمح لنا السلطات بذلك. بعد وقوع الزلزال علينا تصنيف وتنظيف المواد المتفجرة أو القابلة للاشتعال أو الخطرة. يمكن للزلزال أن يقطع خطوط الكهرباء ويتسبب في ملامستها لبعض الأماكن. لهذا السبب نحتاج إلى الابتعاد عن الكابلات المقطوعة أو المتصلة، لأن الخطر الكهربائي يمكن أن يحدث دائما. إذا حدث الزلزال في قاع البحر فقد نشهد ارتفاع موجات تشبه التسونامي. لذلك إذا كنا نعيش على الساحل ولاحظنا انخفاض مستوى سطح البحر فعلينا أن نعلم أن الموجات الكبيرة على وشك القدوم. عندما ترى مثل هذا الموقف وكان هناك زلزال علينا بالتأكيد الإخلاء والتحرك باتجاه الأماكن المرتفعة. بعد الزلزال قد تكون بعض المحطات الأساسية قد تعطلت وربما ضعف تردد الهاتف. في مثل هذه الحالات تأكد من استخدام هاتفك في حالة الطوارئ، وإذا كنت في حاجة إليه فقط. تذكر أن الهواتف التي تشغلها دون داع ستمنع فرق الطوارئ من التواصل مع بعضها البعض. أسهل طريقة للإشارة إلى أن وضعنا بخير بعد الكوارث هي استخدام وسائل التواصل الاجتماعي. فباستخدام وسائل التواصل الاجتماعي يمكنك بسهولة إعلام أحبائك أو أصدقائك البعيدين بأنك بحالة جيدة دون إشغال خطوط الهاتف. تطرقنا في العنوان السابق إلى التعرف على الجار والتعرف على المبنى. دعونا نبلغ السلطات بقائمة بعدد الأشخاص الذين كانوا يقيمون في المبنى، وإذا انهدم من كان في المبنى وقت الزلزال، وإذا قمنا برسم مخطط لغرف هذا المبنى والجزء الداخلي للمبنى وشكل المنزل على ورقة، وأبلغنا السلطات عن مكان الصالة ومكان غرفة النوم ومكان الدرج، فسيتم الوصول بصورة أسهل إلى من هم تحت الأنقاض. إذا عرفنا من في المبنى في تلك اللحظة فسيكون أكثر فائدة، لأن السكان الرئيسيين في المبنى على سبيل المثال قد يكونون في عطلة في مدينة أخرى أو لا يتواجدون في المنزل في تلك اللحظة، فالوقت الذي ستخصصه الفرق لإنقاذ أشخاص غير موجودين آنذاك في المبنى سيضيع عليهم وقتا يمكن استخدامه في إنقاذ الأشخاص العالقين تحت أنقاض مبنى آخر بشكل أسرع. إذا كان هناك دمار في المبنى المتواجد به فلا تتجه نحو أول صوت تسمعه. إذا كان بإمكانك سماع الأصوات الموجودة تحت الأنقاض فضع علامة عليها وابحث عن أصوات أخرى. لا تتجول في منطقة الأنقاض بصورة عشوائية بعد الزلزال نظراً لاحتمال حصول هزات ارتدادية. علينا وضع احتمالية هدم المباني المتعبة أو المتضررة بعين الاعتبار. حاول مساعدة الأشخاص الذين يشعرون بالقلق وفقدان الهدوء بعد الزلزال. إذا كان هناك أشخاص قلقون ومذعورون تحدث معهم مرة أخرى.
واجعلهم منفصلين عن الآخرين. ولمنع ذلك يجب أن لا نصغي لأي أخبار أو إشاعات غير القنوات الرسمية في أدنى حالة مشبوهة شهدناها أو سمعناها بعد الزلزال. أبلغ ضباط الأمن في أسرع وقت ممكن. انتبه إلى النظافة والمسافة الاجتماعية في مناطق الاجتماعات. لا تحاول الحصول على أكثر مما تحتاجه من مواد المساعدة التي توزعها الجمعيات الخيرية. لا تنسى أن مادة المساعدة الإضافية التي تأخذها ستكون عنصر مساعدة لا يمكن لأي شخص آخر أخذها. لو كنا تحت الأنقاض لكن كنا قريبين من نقطة الخروج، فعلينا السعي للوصول إليها إن كنا قادرين على ذلك، وإن لم نكن قادرين على ذلك فعلينا ألا نستهلك طاقتنا لأننا قد نتعب وقد لا نتنفس بشكل صحيح. إذا كانت لدينا أي مادة في أيدينا كالقدر أو الأطباق أو الصفارة، فعلينا إحداث الضوضاء نحو الضوء كي نجعلهم يسمعوننا ويتمكنون من إنقاذنا. لا تدخن حتى لا تلوث الهواء المحيط بك تحت الأنقاض، ولا تشعل النار وتستهلك الأكسجين. كما تعلمون كنا قد تحدثنا عن خطر الحرائق التي تعتبر ثاني أكثر العوامل خطورة بعد الزلزال، وقد تنشب بسبب ضغط الغاز أو التسرب الكهربائي. إذا كان الحريق صغيرا يمكن أن نتدخل عند رؤيته. إذا كان الحريق صغيرا فلنتدخل بمطفأة الحريق على الفور، ولكن إذا كان الحريق لا يمكن فرض السيطرة عليه فعلينا إغلاق النوافذ أولا كي لا يدخل الهواء إلى الداخل، وبذلك نكون قد منعنا انتشار الحريق بسهولة، ولنخرج من هنا على الفور. إذا كان هناك باب مغلق في اتجاه الخروج فعلينا ألا نفتحه مباشرة. علينا تقريب ظهر يدنا ومحاولة الشعور فيما إذا كانت هناك حرارة. قد تتعرض لانفجار نتيجة ضغط الغاز إذا فتحت الباب بسرعة. بعد فحص الباب بيدنا يمكن الخروج إذا بدأ الدخان بالتصاعد، فهو ينتشر إلى الأعلى أولا ثم ينخفض إلى الأسفل. ماذا نفعل؟ دعونا نزحف على الأرض إن أمكن، ودعونا نخرج من خلال تغطية أنفنا وفمنا بقطعة قماش مبللة أو منديل، مما يسمح لنا بالتنفس أكثر إذا لامسنا اللهب. على سبيل المثال، اشتعلت النيران في أرجل بنطالنا ونحن واقفين، فإن النيران ستستمر بالانتشار تجاه أعضائنا الحياتية. إذا وقفنا أو إذا ركضنا فقد يتسبب ذلك في نمو النيران بفعل الأكسجين. لذلك إذا كنا بمفردنا بمجرد أن نلامس اللهب فعلينا أن نستلقي على الفور ونتدحرج ونطفئ النار. لا تحاول سكب الماء على النار إذا كان الحريق في المطبخ أو ناجم عن الزيت، لأن ذلك سيؤدي إلى زيادة قوة اللهب. للتدخل علينا أن نحاول تغطية النار بمنشفة مبللة إن أمكن. نحتاج إلى فصل كافة العناصر الإلكترونية والكهربائية الموصولة بالمأخذ بعد مرور الزلزال. هذا الإجراء سيقلل من خطر الحريق. لا تحاول فتح أو إغلاق الطاقة حتى تتأكد من وجود تسرب للغاز. إذا كان صمام الغاز في المبنى الخاص بك مغلقا من قبل بسبب الزلزال فعلينا أن لا نحاول فتح صمام الغاز بأنفسنا دون الحصول على موافقة السلطات. كافة الاستعدادات والوعي بخصوص الزلزال ينقذ الأرواح. الزلزال لا يقتل، بل الأبنية والأثاث غير المثبت يقتل. لذا فإن أي أنشطة احترازية وتحضيرية يجب اتخاذها قبل وقوع زلزال هي منقذة للحياة. لذلك نحن بحاجة إلى أن نكون مستعدين للزلزال وأن نتعلم ثقافة التعايش مع الزلزال، ومن أجل ذلك من الضروري استيعاب ما قدمناه من تعاليم منذ البداية بصورة صحيحة وتطبيقه في نفس الوقت. آمل أن تقوموا بتطبيق ما تعلمتموه في حياتكم وتتشاطرونه مع أحبائكم من حولكم لكي نكون قد وصلنا إلى هدف هذا التدريب من جهة ويكون للوقت الذي مر عليكم معنا. سيستمر التغيير الطبيعي للعالم دائما، وستبقى الكوارث جزءا من حياتنا. إذا اتخذنا التدابير المناسبة وكنا على استعداد للكوارث فيمكننا تجنب الخسائر المؤلمة والأضرار المادية، ويمكننا تعلم العيش في وئام مع الطبيعة. وإذا كنا على علم بما يجب أن نفعله أثناء الأزمات فإن اليأس لن يكون خيارا لنا بعد الآن. أكاديمية الهلال الأحمر.